جوج ديال الناس كانوا في ديال الاسعاف، فضلوا انهم ما يشموش رائحة كريهة على انهم يعتقوا مواطنه مغربية كتولد في الزنقه. قال لك غادي نطلعوها l'ambulance، قال لك غادي نطلعوها l'ambulance، غادي تخنز لنا l'ambulance، وكأن l'ambulance ديالهم شارينها هما من مالهم الخاص. شوفوا السيدة كيفاش كتقطع. ما عنديش الحق، الناس اللي كيقولوا الصحفي ديها، ما عنديش الحق نديها. لا مات لي اختي ولا مات لي خويا واش غادي نتحملوا المسؤولية؟ كاين شي واحد يمشي بلاصتي للحبس؟ ما يمكنش نديها. راه هي عندي الطوموبيل، راه الناس ديال الامن واقفين، ما عندناش الحق نهزوها، ما يمكنش. ها l'ambulance عاوتاني هما راجعين، ها l'ambulance راجعين. شوفوا واش غيهزوها ثاني من بعد ما اكدوا عليهم، من بعد ما اكدوا عليهم الناس ديال الامن وهادي راهم. شكرا، ها هي وصلت اخويا الوقاية. شكرا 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 اخويا، الله يرحم باك الا ما هضر معاهم باش يهزوها، الله يجازيك بخير، الله يرحم لك الوالدين. راه كيمتنعوا، راه كيمتنعوا، راه كيجيو. نعم خويا، ها هما رجعوا. 22 زيد 16 0 5 22 16 18. هما وصلوا في هذه الاثناء عاوتاني رجال الوقاية المدنية. نتمنوا.